كده اهي السيبيا او الصوبيا او الصبيط على حسب ما في بلاد كتير بتسميها. كده مش متنضفه، هنعرف بتتنضف ازاي. كده يعتبر يعني زي ما بيقولوا كده حلال كبيره جدا. هنعرف دلوقتي ايه ليه تتنضف بقى ازاي. ايوه، اهم حاجه بقى الحته اللي اهي الراس طبعا بتتنضف، وانا عملت فيديو قبل كده على تنظيفها. هي بتتحط بقى هنا دي ايه، ميه ايه عاديه، ميه حلوه. وطبعا دي احجام، ده كل ده بيبقى الحبر بتاعها، بيكون سعرها 150 جنيه اهو. بتتحط في ده ايه، ميه وملح. ليه بقى بتتحط ميه؟ عشان تنضف، عشان لو فيها اي حاجه تحط فيها ميه وملح بعد ما اتنضفت. هنا اهو كده كده عشان بتتحط في ميه وملح عشان تتنضف. يفضل بقى يعمل فيها كده عشان تنضف اكتر اهي بالميه والملح. شايفين الميه بقت لونها عامل ازاي؟ بقت لونها وحش جدا. ده العظم بتاعها، وده بيستخدموه فيتامين للعصافير. في ناس كتير قوي بتشتريه فيتامين للعصافير. مش انتوا بتبيعوا العظم ده صح؟ للعصافير. العصافير بقى اللي بيطلع من السيبيا دي اهي، اللي انتوا شايفينها وانا نضفتها والراجل نضفها قدامكم. دي بقى اللي بيطلع منها العظمه دي فيتامين للعصافير والحمام. بيفضلوا ينقروا فيها كده، ينقروا فيها كده، بتبقى فيتامين حلو جدا. فدي بتتجمع بعد ما البياع بينضفها ويبيعها. شايفين البربوني اللي معايا ده؟ البربوني ده كلهم واحد، يعني نوع واحد وفصيلة واحدة، بس الثلاث انواع مختلفين. هنفرقهم ازاي؟ دي بربونايه طازه ماسكه نفسها، لونها محمر قوي وكويسه. اما دي فنص نص، يعني نص طازه، بطنها بدأت تطلع، فدي تعتبر نص طازه. اما بقى لما يكون جلدها مسلوخ كده وبطنها كده، فدي خلاص مش طازه خالص. طبعا كلهم واحد، بس في اللي بات كتير وهي دي، وفي اللي باتت يومين مثلا كانت دي، واما دي الطازه. بربوني يعتبر من احسن انواع السمك، بياكلش غير الجمبري، في القلي فظيع جدا وتحفه. المقرل البلدي بتاعتنا اهي، دي شكلها وهي بتتنضف. بس سمعت عشان الاصفر بس تحتاج بس شويه. دي بتتعمل ايه بقى؟ مقلي وصينيه اهي، تحفه صينيه. نضف بطنها بقى كده، بتهزر معاها واشوف بطنها نضيفه ازاي. دي البلدي بتاعتنا طبعا، دي اللي من غير شوك صح؟ طبعا. دي المقرل.